بالليل يقطعوا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كلشي بخير؟ راني لاباس، كلشي مزيان. الظاهره ديال اليوم اللي غنهضروا عليها في هذا الفيديو هي ظاهره برزطات كلشي، برزطات السياسي، رجل السلطه، برزطات الجمعوي، برزطات المواطن. هذه الظاهره ما كايناش غير في المحمديه، كاين في جميع انحاء العالم، وهي ظاهره الكلاب الضاله او ما يسمى بكلاب الشوارع. هذه الظاهره هذه عندها الاسباب ديالها. أول سبب هو هجرة الكلاب من قرية نحو المدن. علاش؟ لأن في المدن كاين الناس كيعطيو الماكلة لهاد الكلاب هذه، كاين النفايات اللي منتشرة في كل مكان، كاين مطارح النفايات إلى غير ذلك. فهاد الكلاب هذه كتهاجر القرية أو البادية وكتجي للمدينة. السبب الثاني هو انها كتلف على مالها. بعض المرات كاين الكلب اللي كيتلف نظرا لانه ما كيكونش مولف، كيمشي ما كيبقاش يعاود يرجع وكيبقى غادي منطقه معينه. السبب الاخر هو انثى الكلاب، كلبه. هذه الكلبه هذه بزاف ديال الحالات ان الناس ما كيبغيوهاش، كيبعدوا عليهم، ما كيربيوهاش، وهذا سبب من الاسباب الكبيره ان الكلبات كيجمعوا حولهم الكلاب خاصة في أوقات التزاوج، وكيخليو عدد كبير ديال الكلاب اللي كينتشر بسرعة. السبب الآخر هو أنه هذه الكلاب هذه كاين بعض الحراس ديال الليل كيخليوها بالنهار، يعني بالليل كيخدموا معهم كيخليهم في الزنقة، وهذا كيسبب مشاكل كثيرة. الأضرار، نعطيو الأضرار اللي أكبر ضرر بعدا هو أنه هاد الناس اللي كيتنقلوا داخل المدن، سواء كيبغي يمشي للعمل ديالو، سواء كيبغي يدير شوية ديال لامارش والرياضة، سواء كيمشي عند العائلة ديالو أو لا كيمشي للمسجد في الصباح الباكر، فكيلقى مشكل ديال الكلاب الضالة اللي كتلقى ليه، خاصة إذا كانت مجموعة خاصة. راه كاين مشاكل كثيرة. هاد الأضرار منها ما هو بيئي ومنها ما هو صحي. فكنعرفوا أنه الكلاب كتحمل عدد ديال الأمراض، خاصة أنها كتنقل، خاصة أنها يمكن أنه يتعامل مع بعض الناس، خاصة يمكن أنها تعرض، كتعرفوا مرض السعار إلى غير ذلك. هذه حوايج اللي هي معروفة عند الناس، ولكن المشكل فين كاين؟ المشكل هو أنه خص يكون تضافر الجهود بين السياسي والجمعوي، رجل السلطة، المواطن، كل شيء. علاش؟ باش نحميو أنفسنا من المشاكل ديال الكلاب الضالة أو كلاب الشوارع. خص جمعيات يعني مختصة اللي يمكن يأطروها بيطريين، يمكن أنه كيكون واحد التعاون بدعم مالي من الجماعات المحلية أو لا من السلطات المختصة، باش يقوموا بعدة إجراءات باش يقضيوا على الظاهرة، منها التعقيم، منها أنه الترويض ديالهم والتدريب ديالهم باش ما يكونش شرسة ضد الإنسان إلى غير ذلك. وكنعرفوا يعني هذا المجال هذا كبير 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 بزاف، وكنعرفوا أن الناس كاين اللي كيربي الكلاب عنده في الدار، ولكن كيدربهم كيربيهم كيكون مهدن إلى غير ذلك، عكس الكلاب الضالة اللي يمكن أنها كتخلق مشاكل. كيف ما غتشوفوا في هذا الفيديو هذا، راه الفيديو يعني واضح وبين أنه في شارع واحد لقينا واحد العدد ديال الكلاب، وانتم غتخليو لي الابتسامات ديالكم حول هذه الظاهرة. المسألة اللي ما ننساهاش هو أنكم خصكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدعمونا بلايك وبارتسامات. وكنشكر كذلك الناس اللي انتسبوا للقناة، فالقناة فيها واحد الزر ديال الانتساب ولا ريجواندر ولا جوين بالنسبة للناس ديال أمريكا وديال أوروبا، فيمكن أنك تنتسب في القناة باش تدعمها، لأنها قناة فتية وكتحمل عدد ديال المواضيع المختلفة المتعددة،
واللي يمكن أننا نطوروها بالدعم ديالكم. ما نخليش الوقت يدوز بلا ما نقول لكم أنني كنموت عليكم وكنحماق عليكم. كما كتعرفوا أنه عندنا الأصدقاء الحمد لله في المحمدية كاملة وفي المغرب كامل وخارج أرض الوطن، أصدقاء ديالنا اللي عزاز علينا بزاف. كنتمنى لهم يعني أوقات سعيدة. كنقول لكم شكرا شكرا شكرا، وبقاو حتى نهاية الفيديو. إلى اللقاء. الدورة اليمين ولا اليسار؟ نديرها اليسار لأنه هنا نيت كاين واحد خصي نيت قال لك اودي راه كاين الكلاب كيتلقاو ليا. نشوفوا هاد الكلاب اللي كيتلقاو لي مزيان تبارك الله. نديرو هاد الدورة هادي نشوفوهم حنا ونشوفو واش كاين شي كلاب ولا هذا غير كيكذب علينا. كلب رقم 1 في بداية شارع الحرية من جهة شارع سادلة قرب مسجد مالي. كاين عندنا كلب رقم 2 غادي كنحسبو ونشوفو شحال من كلب في هذا الشارع فقط. عندنا كلب رقم 3 قرب المسجد كذلك. غنزيدو واحد شوية قرب حمام حمو بوعزة كاين كلب رقم 4. وهاد الكلاب هادي من طبيعة الحال حنا كنهضرو على الكلاب الضالة ماشي على الكلاب اللي كيربيوها مواليها واللي كيهتموا بها. وكلاب الضالة هي اللي كتشكل خطر على الناس على المرة في الصباح. عندنا كلب رقم 5 ورقم 6 قرب بعض القمامات. عندنا كلبها هو كلب رقم 7 اللي كاين في الشارع كيف ما كتشوفوا انه وسط الشارع ما كيخافش. وكتشوفوا انه السيارة كانت غادي تضربو. اذا عندنا هذه كلبة رقم 8. الكلبة خصها ردوا البال منها خاصة الا كانت والدة. اذا نحتاطوا مزيان. وكيف ما قلت انه الكلاب الضالة هي كلاب صعيبة بزاف. خص ضروري اننا نردوا البال وخص المسؤولين يتخذوا الاجراءات. هنا على مستوى ديال سي عبد الرحمن الشناف كاين رقم 9 كلب رقم 9. ثم كاين عندنا رقم 10 وعندنا تمايا رقم 11 ثم رقم 12. يعني عندنا 12 كلب بين شارع سادلة وشارع فلسطين في شارع الحرية. شارع الحرية فيه 12 كلب بين شارع سادلة وشارع فلسطين. كتشوفوا المسافة ماشي طويلة بزاف. كاين 12 كلب هنا في الشارع هذا دون ما نحسبوا هذاك الكلب اللي كاين جهة درب دوشمان. المهم غير باش نعرفوا انه ماشي حنا ضد الكلاب ولكن حنا ضد الكلاب الضالة اللي كتشكل خطورة على الانسان. كنعرفوا انها كانت واحد الجمعية اللي تعطاتها امكانيات وهي دارت واحد المبادرة باش دير التعقيم ديال الكلاب الضالة، ولكن خاصها مازال ديال العناية. كنتمناو التوفيق لها. اذا دابا كاين عندنا 12 كلب كيف ما شفتوا في شارع واحد. باقي ما كملنا الشارع يعني حدود شارع فلسطين. شارع الحرية لقينا فقط 12 ندير كلاب يعني ما كاينش بزاف. 12 ماشي شي حاجة كثيرة لأنهم كثيرة ولا ماشي كثيرة. غتبقى قولوا لي الرأي ديالكم في الكومنتير شنو واش كثيرة ولا ماشي كثيرة. لكم الكلمة. إذا غادي تقولوا لي واش هاد 12 كلب كثيرة ولا لا. غادي ندير واحد الدورة نشوفوا درب عيون اللي قالوا لي انه كيتسمى واحد العصابة ديال الكلاب تما اللي كتلقى الناس. نشوفوا القضية ديالها واش كاينه نيت فعلا ولا ما كايناش. نمشيو لعين المكان نبقاو معايا دائما. اذا غادي ندير واحد الدخله هنايا من شارع سيكا وندوز شارع نمشي لشارع فلسطين ولكن غندوز على درب عيون باش نشوف واش كاين فعلا كاين تما شي كلاب ولا لا. المهم حنا دخلنا نشوفوا داخل احياء هاد الرئيس اللي ندوز منا واش كاين فعلا كيف ما كيقولوا البعض. كاين كيقول لك اودي كندوزو غادي للخدمه وكيتلقاو لينا الكلاب.
نشوفوا. وكاين واحد الاخت ديالنا اللي صديقه اللي قالت لك اودي انا عز عليا نخرج الصباح بكري، ولكن للاسف كنخاف من الكلاب بزاف. اذا نديرو واحد الدوره حنا ما نخسرو والو، نديرو واحد الدوره نشوفو واش كاين كلاب ولا نطمئنوها، نقولها بالدار ما كاينش كلاب، ما بقاوش في المحمديه كلاب ضاله. يخرجي تريضي مع راساتك ديري لها مارش وكلشي. اذا هادو اقامات جداد اول مره انا شفتها هاد الاقامه هذه. مزيان. المهم مدينه غاديه وكتطور. غادي ندير واحد الدخله من هنا. راه شي كلاب راهم هكاك. غادي نشوف هنايا، اييه ندوز من تما. هي واحد الكلب وكلب هنايا. هذاك اللي واقف واقيلا هو اللي كيحرش. غادي ندير شي دوره من جهه الكلاب نشوف اش داكشي. شتي ها هما تابعين واحد الطوموبيل. اذا هادو هما اللي كيتلقاو الولدتي كيطلعوا تما لدرب عيون اللي كيدوز. كيف ما كتشوفوا هاد المنطقه خاويه شويه، فيها الحاويات ديال القمامه. هانتوما شوفوا تاني الكلاب فين ما مشيتي. هذا شارع عبد الكريم الخطابي، احنا دايزين كاين يعني وصحاح. هادو كيبانوا لي هادو واعرين هادو. اذا الواحد يرد البال. من خلال هذا الفيديو تبين لي بالملموس ان ولد اختي ما كذبش عليا، انه فعلا كاين كلاب في المحمديه اللي تلقاو ليه جوج ديال المرات. الظاهره خاصها حل في القريب العاجل بحول الله تعالى. قبل ما نختم هذا الفيديو كنبغي نقول لكم نخليكم بخير وعلى خير. نتمنى ان هذا الفيديو يوصل لعدد كبير من المواطنين، من السياسيين، من الجمعويين، باش تضافر الجهود كيف ما قلنا وباش تعم الفائدة للجميع. شكرا لكم مرة أخرى. ما تنساوش لايك، اشتراك، تفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى فيديو قادم بحول الله.